أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف خلقه محمد وآله الطاهرين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. في البحث الماضي على أن يكون البحث هذه السنة على شكل أسئلة وأجوبة ومناقشات، ونبتعد عن الفهم التقليدي لمعركة كربلاء الذي ما استفدنا منه ولم يستفد منه شيعة أهل البيت. يعني الفهم التقليدي، الحسين عليه السلام خرج من المدينة إلى مكة، ثم جاء إلى كربلاء وقتل، وذهبت العائلة الشريفة إلى الشام، ثم رجعوا بالرؤوس، ثم ذهبت إلى المدينة. الهدف شنو؟ الهدف زين هاي المسيرة، يعني هم طلعوا وحدهم، لو اكو دولة امامهم مثلا، دولة وجيش امور. وصلنا الى مقدمة، او تكلمنا في جزء المقدمة الاولى عن الشخصيات التي كونت معركة كربلاء. فاول شخصية هي معاوية ابن ابي سفيان، العامل الرئيسي في تكوين هذا الحدث. وتكلمت عن معاوية بجزء وأواصل البحث فيه. قال البخاري في صحيحه عن أم حرام بنت ملحان، الخبر طويل وأنا شارحه في علي قدوة، أنه النبي في يوم من الأيام إجا إلى أم حرام هذه بنت ملحان زوجة عبادة بن الصامت، تغدى عندها وفلت له، لأنه هذا النبي مال البخاري مقمل، يعني كانت تفلي لزينب بالجحش، فعلى ما يبدو أنه نسوانه ما يفتهمن مثلهم حرام، جابت له غدا تغدى وقامت تفلي له. نام هذا النبي، نام فاستيقظ يضحك. قالت له ملحان خير يا غاتي شكو؟ قالها رأيت قوما يعبرون ثبج هذا البحر، فدعوت الله. ما معناها دعوت الله؟ فغفر لهم، او ان اول قافلة تسير في البحر، او اول جيش، او اول غزوة في البحر مغفور لهم. قالت له انا وياهم ادعو الله ان اكون معهم. فدعا الله ثم نام. هم قاعد يضحك، هم عاد عليها السالفة. قالت له يا رسول الله ادعي لي. قال انا دعيت لك بالضحكة الاولى، مو كل ساعة ادعي لك، انا مرة ادعي، مو نبي انا مال البخاري. المهم هذا هو هاي الرواية يريدون يثبتون معاوية، هاي لا اكثر ولا اقل. معاوية مغفور له. قال سمعت رسول الله يقول اول جيش من امتي يغزون البحر قد اوجبوا الجنة، فقلت يا رسول الله انا فيهم؟ قال انت منهم. ثم قال اول جيش من امتي يغزون مدينة قيصر مغفور لهم. من المغفور له؟ قيادة من هو هذا الجيش؟ تدرون قيادة من؟ قيادة بسر ابن أرطأة. وبعد ذلك بعث معاوية جيشا وراء بسر بقيادة يزيد ابن معاوية، فهم اول من عبروا البحر. اذن بسر ابن أرطأة ان شاء الله راح يمر عليكم اخلاقيات بسر ابن أرطأة هذا، ويزيد تعرفونه يعني في غني عن التعريف. زين هذول مغفور له. قال ابن حجر في الجزء السادس صفحة 121: ومن المتفق عليه أن غزو البحر وفتح جزيرة قبرص
في سنة 27 في إمارة معاوية على الشام أثناء خلافة عثمان رضي الله عنه. وورد بحق معاوية أيضا، روى هشام ابن عروة ابن الزبير عن أبيه عن أم المؤمنين عائشة أنها قالت: لما كان يوم أم حبيبة من النبي دق الباب داق، دقت الباب. النبي وين يا ام حبيبة؟ ام حبيبة شو تصير من معاوية؟ اخته بنت ابو سفيان ماخذها النبي. المهم ام المؤمنين عائشة تروي تقول النبي يم ام حبيبة دقت الباب، فقال النبي: من هذا؟ قالوا: معاوية. قال: ائذنوا له. فدخل وعلى اذنه قلم حاطه بذانه، شلون النجاجير الخيايط، قلم يخط به. فقال له النبي: ما هذا القلم على اذنك يا معاوية؟ قال: قلم اعددته لله ولرسوله. فقال: جزاك الله عن نبيك خيرا، والله ما استكتبتك الا بوحي الله. انا تدري بي انا ما يعني شغلي مو بيدي، بيد الله، قال لي خلي معاوية يكتب إلا بوحي الله، وما أفعل صغيرة ولا كبيرة إلا بوحي الله سبحانه. زين شلون يهجر؟ شلون يهجر هذا؟ هو خوش قلم معاوية فعلا حط قلم، بس شلون قلم؟ هسه يعني أثناء البحث راح يبين لكم شلون قلم كان يكتب به معاوية. ذكر الطبراني في تاريخه والبلاذري في أنساب الأشراف والذهبي في السير لما قدم عمر رضي الله عنه الشام تلقاه معاوية في موكب عظيم، فلما دنا منه قال له: أنت صاحب هذا الموكب؟ اجى فخفخ معاوية يعني وحماياته وأموره. زين عمر ما متعود عليها هذه، فقال له: أنت صاحب الموكب؟ قال له: نعم يا أمير المؤمنين. قال: هذا حالك مع ما بلغني عنك من طول وقوف ذوي الحاجات على بابك، ولك الفقرة على بابك ما تسمح لهم. زين وأنت هذا الموكب مالتك بهالترف هذا وهالضخامة؟ قال: نعم يا أمير المؤمنين. قال: ولم تفعل ذلك؟ ليش تسوي بي يعني هذا الموكب؟ قال: نحن بأرض جواسيس العدو بها كثير، فيجب أن نظهر من عز السلطان ما يرهبهم. فقال له عمر: لئن قلت حقا فإنه رأي أريب، رأي عاقل صحيح، وإن كان باطلا فإنها لخدعة الأديب، يعني ما حصل منك لا حق ولا باطل. فإذا كان عجيك صدق يعني احسب شخصية معاوية على ذكاء عمر وعلى عبقرية عمر وعلى سياسة عمر، وما يقدر له المعاوية، ما قدر له. قال له: أنا حق وباطل ما أخذ منك، إذا أنت صادق فهذا عاقم يعني تصرف عقلائي، وإذا كان خدعة فهذا من أدبك يا معاوية. فقال له منه معاوية نب على عمر، قال له: فمرني أنا بخدمتك، شو تريد؟ أبطل أذب الموكب؟ شنو اللي تريده؟ قال: لا أمرك ولا أنهاك، شو تريد تتصرف اتصرف. سئل عنه عبد الله ابن المبارك. عبد الله بن المبارك أحد الحفظة والكتاب، سئلوه قالوا له: ايش رايك؟ قيل له: ايهما افضل، معاوية ام عمر بن عبد العزيز؟ فقال: والله ان الغبار الذي دخل في انف معاوية مع رسول الله افضل من عمر ب1000 مرة. صلى معاوية خلف رسول الله فقال صلى الله عليه وآله: سمع الله لمن حمده. فقال معاوية: ربنا ولك الحمد. فما بعد هذا؟ إذن هسه هاي ربنا ولك الحمد هاي سنة معاوية على رأي عبد الله بن المبارك. من خلال ما تقدم
نجد أن أصحاب السير وكتاب الأمة قد اجتمعت على أن معاوية ملكا، بل إن ابن تيمية يصرح أن المملكة الإسلامية بدأت بعد رحيل النبي صلى الله عليه وآله. أكرر قول ابن تيمية: فلم يك في ملوك المسلمين ملك خير من معاوية إذا نسبت أيامه إلى أيام من بعده، أما إذا نسبت إلى أيام أبا بكر وعمر ظهر الفاضل. يعني يعتبر أبو بكر وعمر ابن تيمية ملوك وليسوا خلفاء، وهي كلمة صعبة وخطرة جدا. الشيء الثاني الذي فهمناه من أقوالهم أن معاوية صاحب رأي وحلم ودهاء وصاحب سياسة دنيوية، إذن هو له قوانينه الخاصة وآراءه الخاصة بعيدة عن تشريع الله ورسوله صلى الله عليه وآله. ثالثا فهمنا من قول الطبراني والذهبي أن معاوية أدهى من عمر رضي الله عنه وأصلح في إدارة البلاد من عمر، بحيث أن عمر قال له: لا أمرك ولا أنهاك، أنت تتصرف بكيفك. زين. يقول المؤرخون: أنا إلي هدف بها هذه، أنا إلي هدف بها من أسولف معاوية، يعني راح تفتهم الوضع السياسي والاجتماعي والاقتصادي اللي عاش الحسين واللي صارت به ثورة الحسين بأبيه وأمه. يقول المؤرخون أن الغارات على بلاد الروم أثناء ملك معاوية لم تنقطع لا صيفا ولا شتاء. في عام 50، يعني في سنة وفاة الإمام الحسن بأبيه وأمه، في عام 50 جهز معاوية حملة كبيرة من البر والبحر لغزو القسطنطينية، وجعل ابنه يزيد، هم هاي ثبج البحر أول من ذول المغفور لهم، في قيادة الحملة، وبعدين أخره ودى بسر ابن أرطاء، حكي هواية. لكن أهم الأمور التي قام بها معاوية أن معاوية بعد سنة 50 يسموها حرب الست سنوات أو حرب السبع سنوات، إلى أن فتح كثير من بلاد بيزنطة، واتخذ من جزيرة إرواد القريبة من القسطنطينية منطلقا للجيوش. إضافة إلى ذلك فإن معاوية بنى أضخم أسطول بحري، وجعل معمل صناعة السفن في جزيرة الروضة بمصر. ايش وقت بناء سنة 54 للهجرة. واحتل صقلية سنة 48، فتح جزيرة جربة سنة 49. المهم المتصفح لفترة حكم معاوية يجد أن الرجل أتعب نفسه في بناء الدولة، هاي نشهد له بيها، بناء الدولة بناء عسكريا ضخما، بناء عسكريا وبناء إداريا على نهج يعني على نهج وأسلوب البيزنطي، يعني بأوامر، لأنه سرجون ابن منصور هو المستشار. كل ما تقدم يمكن مراجعته في منهاج السنة لابن تيمية الجزء الأول، ابن كثير البداية والنهاية، الطبري أنساب الأشراف، وفيات الأعيان، وتهذيب التهذيب لابن حجر. أما سياسة معاوية الداخلية، إذن هسه افتهمنا أن الفتوحات ايش تحتاج إلى جيش قوي، وتحتاج إلى استخبارات وإلى مخابرات وإلى شرطة لحماية الوضع الداخلي، وتحتاج إلى جيش كثير. وعلى ما يبدو أن معاوية حسب الحكي والموجود بالكتب أن الجيوش الإسلامية على قسمين: جيش بري وجيش بحري، لديه جيش بري وجيش بحري. معاوية أسس يعني بناءها الدولة إداريا، أسس ديوان الرسائل، وهو الهيئة المشرفة على الرسائل والأوامر والعهود، يعني شو يسمونه، أمانة
الامانة العامة مال الحكومة. زين، هذا ديوان يسمونه. وديوان الخاتم اللي هو يختم الرسائل والمكاتبات السرية، زين، لحفظ الرسائل من العبث بها. وأسس أيضا ديوان البريد. البريد أنت تعرف يعني مو سهل أنه أنا من أريد أبعث برسالة من أنا إلى مثلا الموصل، هاي المسافة كبيرة وأريد يوصل سريع، فخلى كل 20 كيلو منطقة يسموها منطقة البريد، فيسلم أو يرجع، ذاك يستمر 20 كيلو، وهكذا تصل الأخبار، مثل ما فعل الحسين سلام الله عليه مع مسلم ابن عقيل اللي ما يذكرونه بالتاريخ. بريد كان على طول الطريق، يعني أخبار الحسين عند مسلم يوميا، وأخبار المسلم عند الحسين يوميا سلام الله عليهما. وأيضا البريد الذي وضعه عبيد الله بن زياد، مو بناءك يعني من ود الجيش إلى معركة كربلاء قعد هو بالنخيلة وهاي هي، لا، جعل خيلا قوادح يسموها مضمرات قوادح، خيل مضمرة قوادح، يعني من تغير الحصو جوا رجليها يقوم يجدح، يطلع شرر، هاي يسموها القوادح. فأخبار المعركة يوميا كانت عند عبيد الله بن زياد. ولهذا من تقرأ بكتب المؤرخين يقولون ودخل وبعد أذان الظهر وبعد صلاة الظهر من يوم 10 من المحرم بان النقص في أصحاب الحسين وزاد أصحاب عمر بن سعد. بعد صلاة الظهر بان النقص في أصحاب الحسين، إذا كانوا 78 في الحملة الأولى ويا الفجر بالحملة الأولى راحوا 50، شلون يعني بان النقص وشلون زادوا ذول 30,000؟ فالرائي الراوي للخبر لمعركة كربلاء بعد صلاة الظهر يقول بدأ عدم التكافؤ بعد صلاة الظهر، أما قبل صلاة الظهر من يوم 10 الجيشان متكافئان، أما بعد صلاة الظهر من يوم 10 من المحرم بان النقص في أصحاب الحسين وزاد أصحاب عمر بن سعد. ليش؟ لأنه بعد الصلاة دخلت الكتيبة الحمراء وكذلك المجففة اللي هي كتيبة يزيد بن معاوية الموجودة بالشام يقودها الحسين ابن النمير السكوني، ودخلت كتيبة مصر أيضا دخلت، فبان النقص. ولا يعني هي مو عبالك معركة، هي مو معركة، هي ملحمة ضيعوناها 78 بوجه 30,000. يعني سولفها لأي واحد قل له عم 78 قبالهم 30,000، دولة عسكرية منظمة، هالتنظيم العسكري تطلع لها 30,000 على حساب 70. هسه انتم بيكم فوق 70، هسه ونريد نعلن تمرد، يعني اكيد يعني المحافظ او رئيس المجلس او المسؤول هم يتصل بويا ابو الاستخبارات، شوف لنا ذولا كم مخربط، يقول لهم بويا ذولا 70 خما الا نيه يدز لنا الفرقه الثامنه مثلا كلها، او يدز لنا نص الجيش العراقي، فرقه هاي 5000 6000 يعني فرقه ويجيبها علينا، ما يجيبها علينا، يدز سريه من العقرب، يدز له فوج كافي. ايش قد 70 ادز لهم 140، ايش قد ادز لهم 1400، 10 اضعافهم. اما 30 70 جايين قاطعين الجزائر والفيافي من مكة الى ان حطوا بكربلاء، نايمة هاي بني امية، وهذا وضعها التاريخي، ما ممكن، ما معقولة. المهم ان شاء الله خلال البحث راح نفهم ايش قد عدد جيش الحسين عليه السلام. فأسس ديوان البريد، بعد أسس نظام يسمونه نظام الكتبة، حيث عين كاتب لديوان الرسائل، كاتب لديوان الخراج، كاتب لديوان الجند، يعني وزراء، كاتب للشرطة، كاتب للقضاء،
اذا عندك وزارة دفاع وعندك وزارة داخلية وعندك وزارة مالية، ذولا كلهم احصاء ومسؤولين كتبة، بس ما يسميهم وزراء. زين. معاوية اول من اتخذ الحماية الخاصة، اول من اتخذ الحاجب، يعني السكرتير الخاص مالته، مدير مكتب، خلينا نعبر عنه الحاجب، واتخذ الحماية الخاصة. اول من ادخل الحماية الخاصة للاسلام خوفا من الاعتداء عليه. زين. ولمعاوية جيش خاص استخباراتي ومخابراتي كبير جدا، يعني احسب حدث في، يعني حالة حدثت في قيصر، في بلاط القيصر، واحد صاحوا معاوية، وصل الخبر راسا، في اليوم التالي بعث اليه ناس، واثناء البحث ستعلم ان هناك مكاتبات بين الامام الحسين عليه السلام وبين معاوية، وان معاوية كان على علم وعلى دراية بما يقوم به الحسين عليه السلام من افعال وما يقوم به من تحركات. لان عمرو بن سعيد ابن عثمان مدير الاستخبارات في المدينة كتب الى ابن الزرقاء، شو اسمه هذا، مروان، كتب الى مروان كان قبل الوليد ابن عتبة، كان هو الوالي على المدينة، كتب له، رفع له تقرير عن تحركات الحسين ابن علي سلام الله عليه. فهيك اعطيك ملخص، بعدين احنا يعني نقرا كل الرسائل والمخاطبات. فيبعث مروان الى معاوية انه بلغني، رفع الي عمرو بن عثمان ان هناك رجال من اهل العراق والحجاز يتوافدون على الحسين ابن علي، واني لا امن وثوبه، هيجي التقرير مرفوع، لا امن وثوبه، وقد تحققت من الامر، منه مروان تحقق من الامر، من استلم البريد مال المخابرات او مال الاستخبارات، على ما يبدو مروان عنده جهازه الخاص، يعني قوات خاصة او شو اسمه الاستخبارات الخاصة، الامن الخاص، شو تريد تعبر عنه عبر، يعني يكتب له المعاوية شو يقول له، ولقد تحققت من الامر فعلمت انه لا يريد الوثوق في يومه هذا، ولا امل له ما بعد هذا اليوم. تفتهمني؟ اذا اكو رقابة مشددة، واكو اجهزة استخباراتية تتابع عمل المعارضة، وبعد ذلك انه يأمره معاوية بعدم التعرض للحسين، ويكتب الى الحسين، يكتب معاوية للحسين ويجيبه الامام الحسين عليه السلام، وان شاء الله راح تعرفونه مستقبلا. بس اريدك تفهم وتعرف ان الدولة الاموية دولة عسكرية، دولة منظمة، دولة تمتلك كل وسائل الإطاحة بأي معارض، وهي في قوتها وفي نشوتها وفي نشاطها. زين. وخصوصا هي دخلت حربا أهلية قبل 20 سنة، وتعرف واقع الكوفة. انت واقع الكوفة ما تعرفه، انت لحد الان تظن انه هي الكوفة شيعة لعلي بن ابي طالب في وقت الحسين بن علي. لا حبيبي، مو شيعة لعلي بن ابي طالب الكوفة، ويمر عليك ان شاء الله. زين. اذا هذه الدولة، هذه دولة معاصرة في ذلك الوقت اسسها معاوية، او قل مملكة. كيف تعامل معاوية مع المعارضة؟ معاوية كيف تعامل مع المعارضة، وخصوصا المعارضة العلوية، يعني معارضة شيعة علي عليه السلام. الحكي طويل وعريض، لكن نستطيع ان نفهم كيف تعامل معاوية مع الشيعة. هاي قبل مقتل حجر بن عدي، كيف تعامل مع الشيعة هكذا،
من خلال صلح الإمام الحسن بأبي هو وأمي. أنت تعلم أن الإمام الحسن سلام الله عليه رفض أن يصالح معاوية، ولكن ابن عباس عبيد الله ابن عباس خان عبيد الله ابن هذا أخو حبر الأمة، ذاك خان علي بن أبي طالب ابن عباس حبر الأمة، خلاه على البصرة وخانه، أخذ بيت مال البصرة ومشى، وهذا خلاه الإمام الحسن بأبي هو وأمي على مقدمة الجيش، على مقدمة جيشه اللي هم 12,000. صبح الصبح الجيش بلا أمير، لأنه دفع إليه 1,000,000 درهم، باع الحسن ب1,000,000 درهم، هذا ابن عمه وليد عمه. والقادة بعد ذلك المقدمة قيس ابن سعد ابن عبادة رحمة الله عليه وعلى أبيه. المهم بعد أن اشترى الذمم والإمام لا زال مصرا على عدم البيعة، لكن الكتاب الأخير الذي وصل إلى الإمام الحسن أنه يا حسن صالح. مع هذا الكتاب كتاب صغير، شنو هو هذا الكتاب؟ أصحاب الإمام الحسن بعثوا إلى معاوية كتابا يطلبون منه الإذن في قتل الإمام الحسن. يعني أصحاب الإمام الحسن كتبوا رسالة إلى معاوية يطلبون من معاوية الإذن في قتله أو تأسيره وجلبه إلى الشام. قاعد تلاحظ؟ فأسقط ما في يده سلام الله عليه. المهم أنه يقع الصلح، ورقة بيضاء، الإمام وضع شروطه، لنستمع إلى الشروط وكيف الإمام الحسن سلام الله عليه أراد أن يظهر ما في بواطن معاوية من مخالفة للتشريع. البنود كالآتي: أولا تسليم الأمر لمعاوية على أن يعمل بكتاب الله وسنة رسوله. انتبه لهذا الموضوع مهم جدا. تسليم الأمر لمعاوية على أن يعمل بكتاب الله وسنة رسوله. اثنين، أن يكون الأمر للحسن من بعده. ممنوع معاوية يضع وليا للعهد من بعده. إذن الإمام الحسن على علم وعلى دراية أن هذا الرجل سيحول الأمر إلى مملكة، فمنعه أن يكون الأمر للحسن من بعده، فإن حدث به حدث، يعني فإن حدث في الإمام الحسن حدث فلأخيه الحسين. إذن الإمام الحسين بأبي هو وأمي لما خرج ضد يزيد لأنه صاحب حق شرعي، حسب هذا الاتفاق أن الأمر للحسين وليس لمعاوية وليس ليزيد ابن معاوية، فإن حدث حدث فلأخيه الحسين وليس لمعاوية أن يعهد به إلى أحد من بعده. زين. إذن الحاكم الشرعي بإقرار الحاكم الشرعي. هسه من هو الحاكم؟ الحاكم بهاي الفقرة الإمام الحسن. أننا يا معاوية، هيك يريد يقول له الحسن، أو أنا اللي افتهمته من الصلح هذا يا معاوية، أن الأمة نتيجة لانحرافها وما جرى بعد النبي صلى الله عليه وآله، هذه الأمة أصبحت أمة دينار وليست أمة المختار، وليست أمة الجبار. هذه أمة دينار، أمة خضعت للذلة والإهانة. فحفاظا على الدماء وحفاظا على كل شيء وعلى المعتقد، أنا راح أخولك. أنت رجال كبير، رجليك بالقبر، أدري بيك هيك، لأن هو كبير أكبر من الإمام الحسن بحدود 40 سنة 30 سنة. فأنا راح أعطيك هاي الفترة وخلي الأمة تشوف نظامك، وبعدين احنا اصحاب الحق الشرعي، فتخويل من الامام الحسن ان يبقى معاوية،
تخويل مؤقت ليس لمعاوية حق. فإذا مات معاوية رجع الأمر إلى الإمام الحسن، فإذا أصيب الحسن ومعاوية موجود فيرجع إلى الإمام الحسين عليه السلام. قاعد تفتهم؟ ما تنازل الإمام عن الخلافة، الإمام لم يتنازل عن الخلافة الإلهية، لا الخلافة الإلهية ولا خلافة النبي صلى الله عليه وآله، وإنما تنازل على ما يبدو باعتبار أنه ماكو خلافة بعد النبي على رأي ابن تيمية، فتنازل عن الملوكية. أما الخلافة ما تنازل عنها، تنازل عن المملكة، يا ما أريد أدخل بعد بيراد ومصرف. 3، أن يترك معاوية سب علي عليه السلام والقنوت عليه بالصلاة، وأن لا يذكر علي إلا بخير. أورد أهل السير عن أنس بن مالك أن النبي قال: من سب صحابيا فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. أنس بن مالك يرويها وهم يرووها كلهم، يعني أنه ممنوع سب لحد الآن مو ممنوع سب الصحابة، مو يعيبون على الشيعة أن الشيعة تسب الصحابة. زين، أنس ابن مالك يقول أن النبي صلى الله عليه وآله يقول: من سب صحابيا فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. خوش، اتفاق أهل السير أن معاوية وسمرة ابن جندب وأبو هريرة الدوسي وأبو الأعور السلمي قد سبوا عليا، فعليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. وعليكم السلام ورحمة الله. هاي هي خلصت. أنس يقول اللي يسب صحابي عليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. معاوية سب عليا بإجماع الأمة، أبو هريرة سب عليا بإجماع الأمة، سمرة ابن جندب صحابي سب عليا. فعلى سمرة وعلى معاوية وعلى أبو هريرة اللعنة، لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، استنادا دليل مين؟ استنادا إلى قول أنس ابن مالك. يرضون بها؟ ما حد يرضى بها. يعني يرضى بها العريفي مثلا؟ يقر اذا منصف هو، لو العرعور يقر بها هاي؟ ما يقرون بها. السلفية يقرون بها؟ ما يقرون بها. ليش ما تقرون بها؟ مو هذا حديث وارد عن النبي؟ انا ما لي علاقة، يعني انا رجال محمدي، انا محمدي اريد اطلع السيرة كما هي، لا لي علاقة بعلي ولا لي علاقة بعمر ولا لي علاقة بابو بكر، لي علاقة برسول الله. نريد نثبت وراء رسول الله من هو الخوشاد بهاي رضي الله عنهم. نقول يا العقال بعد بحث وتجرد عن العاطفة، انت مالك شغلة بمعتقدي، انت معتقدي مالك شغلة. اريدك تفتهم ان فعلا هذا الله سبحانه وتعالى يعبث بالخلق. محمد اجى يفرق امه، لو يراد يوحد امه. من هو السبب في تفريق هذه الامه؟ نريد نكشفه حتى نبين الحقيقه هاي، لا اكثر ولا اقل. الله شاهد. اذا نظريه عداله الصحابه الذي يقول بنظريه عداله الصحابه عليه ان ينفيها، لان يعني هناك صحابه غير عدول. كل من رأى النبي فهو عادل، غلط. عليه أن يقر ويعترف أن الأنبياء الله فضل بعضهم على بعض، تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. إذن لا بد للصحابة رضي الله عنهم ما يصير كلها سوى، يعني عمرو بن العاص ويا عمار بن ياسر، أبو ذر ويا الوليد بن أبي المعيط، ما يصير إنصاف، ما يصير. زين. 4 بعدنا احنا بصلح الامام الحسن. 4 استثناء ما في بيت مال الكوفة وهو 5 ملايين درهم، فلا يشمله تسليم الامر، هذا ما يسلم الى معاوية. وعلى معاوية ان يحمل الى الحسن والحسين كل عام 2 مليون درهم،
وأن يفضل بني هاشم في العطاء على بني عبد شمس، وأن يفرق في أولاد من قتل مع أمير المؤمنين يوم الجمل وأولاد من قتل بصفين 1,000,000 درهم يعني تعويضات، وأن يجعل ذلك من خراج أبي جرد. خلاص جردة من أضخم واردات. 5 الناس آمنون حيث كانوا من أرض الله، كل الناس آمنة في شامهم وفي عراقهم حجازهم يمنهم، وأن يؤمن الأسود والأبيض والأحمر، وأن يحتمل معاوية ما يكون من هفواتهم. هاي رعية وهذا حاكم، فلازم يحتمل الرعية بها العاقل وبها المعاقل وبها الجاهل وبها اللي يريد يخلق فتن، فالحاكم لازم يحتويها كلها. وأن يحتمل معاوية وما يكون من هفواتهم، وأن لا يتبع أحدا بما مضى، يعني عفو عام، يطلع عفو عام. وأن لا يأخذ أهل العراق بإحنة، مو ذولا اللي قاتلوك بصفين صارت نيتك أنه تحمل عليهم السلاح وتعذبهم وتؤذيهم. وعليه أمان أصحاب علي، شيعة علي وأصحاب علي ذولا آمنون لا حد يدنا لهم حيث كانوا، وأن لا ينال أحدا من شيعة علي بمكروه، وإن أصحاب علي وشيعته آمنون على أنفسهم وأولادهم ونسائهم وأولادهم، وأن لا يتعقب عليهم شيئا ولا يتعرض لأحد منهم بسوء، وأن يوصل إلى كل ذي حق حقه، ولا انتبه ولا يبغي للحسن ابن علي ولا لأخيه الحسين ولا لأحد من أهل بيت رسول الله غائلة، لا سرا ولا علنا، ولا يخيف أحدا منهم في آفاق الأرض. زين. ثم كتب عبد الله بن عامر، هذا أموي، هذا اللي سوى لنا هوست الجمل اللي هو رسول معاوية إلى الإمام الحسن، كتب هذه الشروط بخط يده وأرسلها إلى معاوية. فكتب معاوية، انتبه، فكتب معاوية جميع ذلك بخطه، استنسخ كلها بخط ايد معاوية، هذا الصلح، هاي الشروط بخط ايد معاوية، وختم بختمه، وبذل عليه العهود المؤكدة والإيمان المغلظة، وأشهد على ذلك جميع رؤساء أهل الشام، ووجه به إلى ابن عامر. إيش كتب معاوية؟ كتب: عهد الله وميثاقه وما أخذ الله على أحد من خلقه بالوفاء وبما أعطى الله من نفسه. هذا هيك وقع لله علي هو معاوية، أنا أعطي عهد الله وميثاقه وكذا، أنه هاي الشروط أحافظ عليها. وختم شو وقت 15 جمادى الأولى سنة 41 للهجرة. زين، هذا وين تلقاه هذا الحكي كله؟ فتح الباري شرح صحيح البخاري، تاريخ الخلفاء للسيوطي، ابن كثير البداية والنهاية الجزء 8، الإصابة الجزء 2، دائرة المعارف الإسلامية فريد وجدي الجزء 3، عمدة الطالب لابن المهنا، الفصول المهمة لابن الصباغ، مقاتل الطالبيين، الإمامة والسياسة لابن قتيبة والطبري وابن الأثير. وطبعا هذا يعني جل الكتب المهمة وغير موجود. هذا عهد الإمام سلام الله عليه. زين، ما فعله معاوية؟ هل وفى معاوية؟ حسن سأل، هل وفى معاوية بهذا العهد؟ أول عهد ايش عنده؟ أول ما شرط تسليم الأمر لمعاوية على أن يعمل بكتاب الله وسنة رسوله. خوش. قال من قال؟ هسه راح تعرفون من قال. قال الرواة الذين ستعلم من هم
استلحق معاوية زياد ابن أبيه وادعى أنه أخوه، لأن أبا سفيان زنى ذات يوم بسمية أم زياد، فزعم أن نطفة زياد كانت من أبي سفيان، وكانت سمية زوجة لعبيد الرومي مولى الحارث ابن كلدة، وولدت سمية زيادا على فراش زوجها عبيد، وكان ينسب إليه فيقال زياد ابن عبيد، حتى استلحقه معاوية فصار يقال له زياد ابن أبي سفيان. مسائل الإمام أحمد ابن حنبل، طبعا الأولى مكتبة الرشد. قال أحمد: أول قضاء علم برده، أول قضاء قضى به النبي ورد على النبي قضاؤه، أول قضاء علم برده من قضاء رسول الله دعوة معاوية زياد على أنه أخو زياد، أخو معاوية. هذا أحمد بن حنبل. قال ابن الجوزي: وفي هذه السنة استلحق معاوية نسب زياد ابن سمية بأبيه أبي سفيان. شهد لزياد رجل من البصرة، وكان الحسن البصري يذم هذا من فعله ويقول: استلحق زيادا وقد قال رسول الله: الولد للفراش وللعاهر الحاجر. هذا اثنين، هذا ابن الجوزي. قال ابن الأثير طبعا راح يسولف لنا القصة مع ابن الأثير شوية مو حلوة، لأنه بها حكي سخيف. المهم، من زياد ابن أبي سفيان كتب بعد ما استلحق، كتب لأم المؤمنين عائشة. من هو زياد؟ كتب من زياد ابن أبي سفيان إلى عائشة إلى أمنا عائشة أم المؤمنين، وهو يريد أن تكتب إليه إلى زياد بن أبي سفيان. راد جواب، فأكيد راح تكتب، هو راد هيك حتى تكون الورقة هاي احتجاج أنه أم المؤمنين اعترفت بنسبي. فكتبت إليه أم المؤمنين من عائشة أم المؤمنين إلى ابنها زياد، لأن هي أم المؤمنين، هذا مؤمن، إلى ابنها زياد، ما قالت ابن أبي سفيان. يقول: وعظم ذلك على المسلمين عامة. عظم هذا منه، هذا ابن الأثير يقول عظم، شلون أم المؤمنين ما تكتب زياد بن أبي سفيان، وعلى آل أبي سفيان خاصة. وجرى أقاصيص يطول بذكرها الكتاب فأعرضنا عنها. زين. قال أبو الفداء في تاريخه المختصر في أخبار البشر الجزء الأول صفحة 228: وفي هذه السنة، يعني سنة 44 للهجرة، استلحق معاوية زياد ابن سمية، وكانت سمية جارية للحارث ابن كلدة الثقفي، فزوجها بعبد له رومي يقال له عبيد، فولدت سمية زيادا على فراشه، فهو ولد عبيد شرعا. وكان أبو سفيان قد سار في الجاهلية إلى الطائف، فنزل على إنسان يبيع الخمر يقال له أبو مريم، ثم أسلم بعد ذلك وكان له صحبة، فقال له أبو سفيان: قد اشتهيت النساء. فقال أبو مريم: هل لك في سمية؟ فقال أبو سفيان: هاتها على كذا وكذا، سالفة تعبانة، فأتاه بها فوقع عليها، فيقال انها علقت منه بزياد، ثم وضعته في السنة التي هاجر فيها رسول الله. ونشأ زياد فصيحا، وحضر زياد يوما بمحضر من جماعة من الصحابة في خلافة عمر، فقال عمرو بن العاص: لو كان أبو هذا غلاما من قريش لساق العرب بعصاه. فقال أبو سفيان لعلي بن أبي طالب: إني لا أعرف من وضعه في رحم أمه. فقال علي: فما يمنعك من استلحاقه؟ قال: أخاف الأصلع، أنا أخاف مع عمر يقتلني، يبسطه، سرق يبسطه، يعني ما عنده مانع. أبو حفصة يبسطه لأبو سفيان. ثم لما كان قضية الشهود، شهادة الشهود على المغيرة بالزنا، المغيرة راح يطبب نبي رادو مصراف، المغيرة بن شعبة كان، هذا المغيرة من دهاة العرب، زين، مستشار الخلفاء، زين. المهم هذا
كان هم زاني، امام يصلي وكذا ويؤذنه. فد يوم عثروا عليه لزموه، راحوا شهدوا عليه شهود. اي فزياد ما شهد عليه، زياد ما شهد عليه، فرفع الجلد عن المغيرة. طبعا يعني شو يسموها بالكلاوات الشرعية، اكو كلاوات شرعية وخروا عنه الجلد. اي قضية شهادة الشهود على المغيرة بالزنا وجلدهم، ومنهم ابو بكر اخو زياد لامه، وامتناع زياد عن التصريح كما ذكرنا. ابو بكر اخو زياد هم شهد على المغيرة ابن شعبة زاني. انت اللطيفة انه زياد ابن ابيه قالوا لو انت، قال هم ما ادري، انا ما ادري، انا شفت بس ما ادري. قالوا انا ما تدري، اذا الشهادة ساقطة. شنو الحكم الصدر؟ المغيرة بريء، وانتو يا شهدتوا على المغيرة كل واحد يجلد حد القذف. انه بسطوا ذولا خطية المقاليد. فاتخذ المغيرة بعد ذلك لزياد يدا، يعني اعتبره جميل هذا. ثم لما ولي علي بن ابي طالب رضي الله عنه الخلافة، هو يقول ابو الفداء، استعمل زياد على فارس فقام بولايتها احسن قيام. ولما سلم الحسن، طبعا بالمناسبة يا اخوان، علي بن ابي طالب ما صار خليفة، ماكو خليفة رابع اسمه علي بن ابي طالب. علي بن ابي طالب ما استلم خلافة. علي بن ابي طالب اجبر ان يقود الناس، وانما بعد معاوية، بعد عثمان معاوية، ماكو علي بن ابي طالب. علي بن ابي طالب رادوا يعصبون امر براس علي بن ابي طالب. سامعين بالمغيرة بن عمرو بن العاص، بن العاص من صار شغلة علي بن ابي طالب، قال لهم دعوه ليستلم. قالوا له شلون؟ قال لهم الخلافة بعد الدم لا الحكم بعد الدم لا يجدي نفعا. عرفت؟ بطل حيل عليها ويانا 4 سنين وست اشهر. شنو سوى بيهن؟ ما هي الا الكوفة اقبضها وابسطها، خلصت. ماكو بين جمل بين صفين بين نهروان، خلصن ال4 سنين. المهم زياد مو استخلفه علي بن ابي طالب، زياد كان مستخلفا قبل علي بن ابي طالب في اواخر حياة عثمان. عرفت؟ وبقي عليها. زين امير المؤمنين يحير بالولاة، يعني بالولايات البعيدة، لو يحير بهاي الامة، هاي منطلقة جيوش الكوفة والبصرة والدنيا والصحابة، طلحة والزبير اللي انخدعوا من قبل بني امية. المهم فاتهام علي بن ابي طالب انه استخلف زياد اتهام الباطل عندي. انت مو كل اللي عبالك اللي تقرا بالتاريخ صدق، ما يصير علي بن ابي طالب يستخلف زياد او يدري بي زياد ابن ابي يدري شغلته شنو. زين شلون يأم المسلمين ابن زنا؟ ما يصير، ما ممكن. المهم بعد يجيبون ابو مريم الى الشام ويشهد امام الناس. هاي اللطيفة هاي، ابو مريم هذا الخمار يروح للشام، يصعد معاوية يخطب باهل الشام، يقول له اشهد انه ابوك ابو سفيان زاني، او هذا من نطفة حرام. او قال له، قام له بوسه، قال له انت اخي زياد ابن ابي سفيان. فكتب له عبد الرحمن ابن الحكم ابن مروان. عبد الرحمن ابن الحكم ابن مروان كتب الى معاوية، كتب له ابيات شعرية: الا ابلغ معاوية بن صخر لقد ضاق بما تأتي اليدان، اتغضب ان يقال ابوك عفو. ايش معنى يعني تزعل من يقولون ابوك شريف؟ اتغضب ان يقال ابوك عفو وترضى ان يقال ابوك زاني، واشهد ان رحمك من زياد كرحم الفيل من ولد الاتاني.
بعد ذلك ولوا على البصرة وفعل ما فعل بأهل البصرة. أخرج البخاري في صحيحه كتاب الحدود باب للعاهر الحجر، قال سمعت أبا هريرة بحديثه عن أبي هريرة قال أن النبي صلى الله عليه وآله قال الولد للفراش وللعاهر الحجر. يعني شنو العاهر الحجر؟ العاهر تلزم ترجم، الولد ينترك بلا نسب وهاي ترجم، هذا هو العاهر الحجر. وأخرج مسلم في صحيحه كتاب الرضاع باب الولد للفراش بسنده عن أبي هريرة أن رسول الله قال الولد للفراش. وأخرج أحمد في مسنده طبعا في الجزء 15 تلقاه الولد لصاحب الفراش، وفي الجزء 16 قال رسول الله الولد للفراش وللعاهر الحجر إلى آخرها. فالأمة أجمعت على أن معاوية أول من ترك أمر الله وسنة رسوله. بعد خلينا نشوف معاوية شنو اللي يوفى من الشروط اللي يوفى بها. ورد عن رسول الله صلى الله عليه وآله قال من أخاف أهل المدينة أخافه الله عز وجل وعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين لا يقبل الله منه يوم القيامة صرفا ولا عدلا. النبي يقول اللي يخوف أهل المدينة ويرعبهم عليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. زين، هذا وين تلقاه؟ مسند أحمد جزء 4. معاوية بسبب تنصيبه لابنه يزيد وصعود يزيد على دست الحكم، لأنه غش الأمة، لأن الأمة لما صار مؤتمر الشام قالوا له أنت أعرف بابنك، قالوا ابني خوش آدمي ويمشي على سنة الله وعلى كتاب الله وسنة رسوله، قالوا له أنت أعرف بيزيد. فغش الأمة معاوية بسببه وراح يمر عليكم شلون بيعة يزيد إن شاء الله بالبحث. يزيد استباح المدينة 3 أيام افتض فيها جيش مسرف ابن عقبة اللي هو مسلم ابن عقبة أو مجرم ابن عقبة، افتض فيها 1000 عذراء من بنات المهاجرين والأنصار. هذا وين تلقاه؟ هاي العبارة تلقاها في كتاب السيوطي تاريخ الخلفاء. زين. وقتل فيها من المهاجرين والأنصار وأبنائهم اللاذين بقبر رسول الله صلى الله عليه وآله 10,870. زين. ولم يبق بعد واقعة الحرة بدري، وقتل النساء والصبيان، حيث كان الجندي من جيش مسرف ابن عقبة يأخذ الرضيع من يد أمه يسحبه من رجله ثم يضرب به الحائط فينتثر لحمه ودمه أمام عيني أمه. هكذا فعل بأهل المدينة. الأدهى والأمر ثم أمرهم مسرف ابن عقبة أن يعطوا البيع ليزيد ابن معاوية على أنهم خول وعبيد ليزيد، إن شاء يعني استرقهم جعلهم عبيدا وإن شاء اعتق. فبايعوه إلا الإمام علي بن الحسين سلام الله عليه، لأن هذا بمبحث ما أريد أدخل به. فبايعوه على ذلك، على هذا الأمر أنهم عبيد حتى يدرؤون عن نفسهم القتل. قال ابن الطقطقي أو الطقطقة في تاريخه المعروف بالفخري إن الرجل من أهل المدينة بعد واقعة الحرة إذا زوج ابنته لا يضمن بكارتها. تريد تتزوج خذها ما أدري. زين. وقال الفاضل الشبراوي في كتاب الإتحاف وحمل في واقعة الحرة 1000 امرأة ممن لا زوج لهن. زين.
وقال ابن خلكان: ولدت أكثر من 1000 بكر من أهل المدينة بسبب ما جرى في واقعة الحرة. زين. ولما كان معاوية على علم ودراية بما كان يرتكبه يزيد ابن معاوية في عهده من أنه يشرب الخمر ويلعب بالقردة والخنازير والكلاب، وأول من سن، هم يقولون الحفاظ، وأول من سن الملاهي في الإسلام والمغنيات يزيد ابن معاوية، وأول من أعلن شرب الخمر يزيد ابن معاوية. أنا أتحداك إذا تقول لي هذا موجود في كتاب عد الروافض أو الشيعة روافض، شو تريد تسميهم سميهم، عدك ذني. ما يصير تجيني ورا ذلك تقول لي رضي الله عنه، ولك شنو هذا رضي الله عنه؟ هاي السوالف المكسرة ويا رضي الله عنه. خلينا نبطل نعوف الإسلام ونطلع. انت ما ترهم. زين. البخاري في صحيحه شي يقول: ما من وال يلي رعية من المسلمين ويموت وهو غاش لهم إلا حرم الله عليه الجنة. ومعاوية غش الأمة بيزيد ابن معاوية لأنه قال لهم أنه ابني من الصالحين. خلصت. وأيضا أورد أحمد عن أبي بكر رضي الله عنه في المسند الجزء الأول: من ولي من أمور المسلمين شيء فأمر عليهم أحدا محاباة صديقي ابني الخاطر فلان فعليه لعنة الله. مع كل ما فعله يزيد ومعاوية، كل ما فعل يزيد ومعاوية بالأمة والتشريع، فأن بعض العلماء قالوا بأنهم مجتهدون وإن أخطأوا فخطأهم مأجورون عليه لا يكسبون أجران بل لهم أجر واحد، وخصوصا معاوية. صير زين. بل ان ابن تيمية في مجموعة الرسائل الكبرى، رسائله الكبرى يعني الفتاوى الكبرى، في الجزء الأول تدري يقول إن يزيد كان من أولياء الله، إن يزيد كان من أولياء الله، وإن من توقف فيه، اللي يتوقف به ويتردد وما يقول من أولياء الله، وقفه الله على نار جهنم. هسه عوفك من الحسين بن علي، ما نريد ندافع عن الحسين بن علي. زين. هذا البخاري مو صحيح. صحيح البخاري يقول: من أخاف أهل المدينة حرم الله عليه لعنة الله والملائكة. هاي تجيني تقول لي من أولياء الله، إذا يزيد من أولياء الله. زين. لازم معاوية نبي، وعمرو بن العاص رئيس الأنبياء، ولي يزيد عند ابن تيمية. زين. يعني بربك أبعد تهديم الكعبة واستباحة المدينة وقتل الحسين بن علي وما سمعت في البخاري زين ومسلم، يعني من يرضى بفتوى ابن تيمية؟ انصافا بلا تحيز، يعني بلا تحيز رجاء ولا عاطفة. هاي تشلع القلب. يعني انت غصبا عليك انا اجي اشتمك يا المسلم. زين. وعدوك اخليه من اولياء الله، وترضى ما ترضى. هو ما له علاقة بالاسلام، لا هو ولا ابوه ولا جده. هذا تلقفوها يا بني أمية تلقف الكرة، فوالذي يحلف به ابو سفيان ما من جنة ولا من نار. حفيده يصير ولي من اولياء الله، كان جد شلون؟ لازم خاتم الانبياء والمرسلين. الحديث بقية، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. صلى على محمد وآل محمد وعجل فرجه.